واش اخبارك بين المغرب غيدخل الملاير ديال الدولار من كاس افريقيا 2025 وكاس العالم 2030؟ في هذا الفيديو غادي نوريك شنو تقدر دير حتى انت باش تاخذ حقك من هذه الكعكه. معكم محمد الشقر، اسمك الدار في السوق، صاحب مشاريع كتحقق الملاير في العام، ويلا عندي 32 سنة. جيت نشارك معكم التجارب ديالي وما عندي ما نبيع لك. المغرب في السنين الجاية غادي ينظم عده تظاهرات رياضية اللي كيجيبوا بزاف ديال تونس. كاس افريقيا للسيدات في شهر 11 و12 2025، كاس افريقيا في شهر 12 2025 وشهر 1 2026، وكاس العالم في شهر 6 و7 2030. وهاد ال touristes اللي غادي يجيو راه ماشي غير فوق الماتشات، راه حتى السنين اللي قبل ومن بعد، وغادي يصرفوا الملاير ديال الدولار، وغادي يكون طلب كبير على بزاف ديال الخدمات. وهاد العائدات تقدر تستافد منهم حتى انت ولا انت اللي عندك شي حاجة تبيعها وتنفع بها هاد الناس. الا كانت في يديك شي حرفه ولا شركة وخدمتي على راسك مزيان فراك غادي تستافد، والا ما في يديك والو راه مازال الوقت باش تقرا وتتعلم. المغرب اليوم محتاج للناس ديالو والمهارات ديالهم اكثر من اي وقت قبل. قول لي في commentaire شنو غادي دير انت باش تاخذ حقك من هذه الفرصة، ولا عندك شي واحد بغيتي يستافد من هذا الشيء صيفط لي هذا الفيديو.